بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نشوفوا la troisième partie, c'est l'argumentaire. وقبل ما نبداو اللي مازال ما تابوناش ما ينساش يشترك معنا ويدعمنا في لاشين، نكونوا شاكرين ليه. نبداو على بركة الله. L'argumentaire qui dit Cassidi, une fois les informations obtenues, c'est-à-dire les informations, les la deuxième partie, les hiya, questionnement, soulti, ou arafti, la partie découverte, arafti shnou, il s'agit là de faire une offre au client. Ça fait, adkhol d'abord le maqoul. Ça fait arafti shnou khasso, et khallina la partie de la découverte. D'abord, غدير غتعطيه شي offre. Argumenter. Argumenter men argumentaire. Argumenter c'est le verbe. Argumenter signifie persuader. Ça fait convaincre un client ou bien confonder d'une prestation ou des avantages procurés par un produit à acquérir. يوافق على البرودوي ديالك يشري من عندك. Prestation, c'est une prestation, c'est مصلحة ديال هاد لافونتاج، المصلحة اللي كاينة في هاد البرودوي ديالك ولا لي زافونتاج ديالو خصك تقدمها لي، خصك تبيعها لي، بروكوري خصك تبينها لي زوينة، يعني خصك تبيعها لي من الاخر، خصك تبين لي لي زافونتاج. Comment bien argumenter en 6 étapes. في 6 المراحل خصك argumenter باش تبيع لي. قالك étape 1, listez toutes les caractéristiques du produit ou du service que vous vendez. غتعطيه كاع الخصائص ديال البرودوي ديالك. البرودوي ديالك غتحط ليه كاع الخصائص ديالو noir sur blanc de A à Z. Les caractéristiques. عاد غندوزو l'étape 2 اللي هي la mise en situation. Traduisez les caractéristiques en avantage. فيما غتحط شي caractéristique غتحط قدامو l'avantage اللي في هاد الكاركتيرستيك. Vous voyez? نعطيكم مثال. Exemple de 2 étapes, c'est-à-dire les caractéristiques ou les avantages. Par exemple, vous vendez une assurance. D'abord, ناخدو المثال ديال les assurances. قالك اسيدي les caractéristiques ديال les assurances كاينه فيها garantie hospitalisation suite à un accident. يعني الا طرات لك شي حاجه لا قدر الله كتكون فيها واحد الغارانتي ديال لوسبيتاليزاسيون، يعني كيدوك للسبيطار كيعتنيو بك تما سويت ان اكسيدون اللي درتي شي كسيده. فيها لو ترونسبور اون كومون، يعني داخله فيها وداخله فيها السيركولاسيون اي في كورونت. المهم انا ما عمري ما خدمتش لي زاسيورونس، هادشي كله داخل في لي كاركتيرستيك. كاينه versement d'indemnité journalière à hauteur de 300 € chaque jour. يعني الا كنتي مريض هذاك النهار غتبدا تخلص عليه 300 € chaque jour غير بهذاك المارك ديال لاسيورونس. المهم الا كان شي واحد في لاسيورونس وفاهم اكثر مني في هذا الشيء شرح لي، حيت انا ما فهمتهاش بزاف، حيت انا ما قاريش لاسيورونس، ما عمري ما دخلت لي زاسيورونس. داكوغ. المهم قال لك لي زافونتاج اللي كيكوريسبوندو لهاد لي 3 كاركتيرستيك اللي عطينا ولا 2 كاركتيرستيك هما indemnité nette d'impôt et libre d'utilisation. ما كيخلص لي جامبو الضرائب ما كيتخلصوش في هذه. pas de questionnaire de santé، يعني ما غتعمرش واحد الكيسيونير دو سانتي. هادشي كنا شفناه في سانكاس. فينكم الناس ديال سانكاس؟ الا تفرشي في سانكاس انا غتبان بلي راك تفرشي فيه وفهمتيها. pas de questionnement، يعني الكونفور ما غيدومونديش يبدا يعمر ويبدا كاين اللي فنيان كنا شرحناها. و cotisation fixe، يعني معي cotisation هي غيتعاون quel que soit l'âge de l'assuré. هذاك اللي مؤمن quel que soit l'âge ديالو غتكون الكوتيزاسيون فيكس. ها هي الموتيفاسيون. اشنو غيستنتج اشنو غيستخرج من هذا ليكزامبل كامل اللي حطينا لي كاركتيرستيك ديالو لي زافونتاج. كاين لارجون، كاين الكونفور، وكاين السيكوريتي. هاد الثلاثه غيربحهم وهادشي اللي كيبغيو هما. داكوغ.
كاينه étape 3 et 4. 3. choisissez les meilleurs arguments. ديما استعمل اهم الاسلحه باش تبيع ليه باش تقنعه. Ce sont ceux qui correspondent le mieux aux attentes du client suite à la découverte et qui permettent de se distinguer par rapport aux concurrents. Voilà. Les arguments اللي غتختار ولا السلاح اللي ولا الطريقه باش غتقنعه خصها تكون غطيح في لي زاتونت ديال الكليون. خصك ضروري بحال غطيح هذيك النقشه، عرفتي دوك اللي كيشفروا هذاك الكوفر فور، هذيك النقشه خصها تطيح معها. فوالا غتبقى تدورها تطيحها معها، بمعنى خصك تطيح على لي زاتونت ديال الكليون من لا بارتي ديكوفيرت. هادشي اللي قلت لكم راه بحال التخام، راه هادشي ملاصق مع شي. الا فهمتي لا بارتي ديكوفيرت غتفهم لا بارتي ارغومونطاسيون. يعني خصك تفهم لا بارتي ديالو من هذوك الاسئله اللي تطرح عليك، هذيك الديكوفيرت فهمتي شنو خصو، دوزتي لا بارتي ديكوفيرت خصك تعطي لي زارغومونتير ديالها. قالك هادشي هادي اللي غتفرق بينك وبين لي كونكورون ديالك، المنافسين ديالك. حيت بروسبي راه ماشي غير انت بوحدك اللي كتعيط ليه، راه il reçoit pas mal d'appels chaque jour. راه في النهار مثلا راه 10 ديال لي زابيل ديال الفون، وضربها انت في السيمانه شحال من واحد عيط ليه، وكيفاش انت خصك تكون الميور باش تقنعو. داكور. هنا partie 3 étape 3 les meilleurs arguments. Étape 4 transformer ses faiblesses en avantages. D'accord. هنا غتحول ses faiblesses بمعنى النقائص ولا les points faibles اللي عندك تردهم avantage. Vous avez probablement le meilleur produit ou le meilleur service à vendre. ديما انت عندك احسن حاجه واحسن برودوي غتبيعو. Il ne répond pas forcément à toutes les attentes. ما كيجاوبش تقريبا، ما غيمكنش انا مثلا عندي البرودوي غيكون كيناسب جميع الفئات، ou quelquefois il n'y répond que partiellement. وبعض المرات كيجاوب غير واحد لا بارتي partiellement، واحد غير جزء من الحاجيات ديال الكليون ديالي. Le ou les produits concurrents peuvent également disposer d'avantages concurrentiels par rapport à votre client. يعني دوك لي برودوي لي كونكورون اللي كيقدموهم لي كونكورون ديالك peuvent également disposer d'avantages. يقدروا يكونوا حتى هذوك لي برودوي اللي كيقدموهم المنافسين ديالك يكون عندهم دي زافونتاج كونكورونسيال، يعني منافسه par rapport à votre produit. هذا خصك تكون عارفه. Donc votre objectif c'est de transformer les points faibles en avantages. شنو فهمتي من هادشي؟ يعني فهمتي بلي راه البرودوي ديالك راه يقدر يكون ناقص من جهه، ولا يقدر يكون ما كيلبيش الطلبات ديال الكليون ديالك كامله، ولكن انت خصك تزوقو تزينو وتبينو ليه، حيت كيقدر الكونكورون يكون عنده احسن منك. دونك لوبجيكتيف ديالك سي ترانسفورمي لي بوين فيبل اللي عندك انت وكامله عند لي كونكورون اون افونتاج. داكور. Étape 5 adopter un schéma percutant en 5 phrases. Percutant بمعنى بحال غتصدمو. Adopter un schéma percutant يعني غيكون جاذب ليه وكي اتيري en 5 phrases. 5 phrases غتبوزيهم على البروسبي ديالك غتثبتو بها. Rappelez le besoin du client, la motivation à satisfaire. Mise en évidence durant la phase découverte. Obtenez oui préalable. بمعنى شنو؟ بمعنى كتفكر الكليون ديالك ولا البروسبي ديالك لا موتيفاسيون ا ساتيسفير، يعني شنو الحاجه اللي غتلبي ليه الطلب ديالو. mise en évidence durant la phase découverte، يعني هنا في لا فاز ديكوفيرت خصك تعرف شنو خصو توصل لهداك وي، خصو يقول لك وي. ما عطيك واحد ليكزامبل، قالك tout à l'heure monsieur vous m'avez dit que tan c'est bien ça. في لا بارتي ديالك هنا في لا بارتي ارغومونطاسيون غتعتمد على لا بارتي ديكوفيرت، راه مهمين بزاف لي دو. يعني غتشد هذاك الشيء اللي قال لك وغتفهمو مزيان وغتقول له tout à l'heure monsieur vous m'avez dit que vous avez besoin de tan c'est bien ça. Oui,
هاي يعطيك وي. وهنا غتدخل نتايا بالموتيفاسيون، غترابلي وغتدخل بلي زارغومونتير ديالك. قالك énoncez l'avantage que votre offre présente pour lui. هنا كتقول ليه اشنو لافونتاج اللي غتعطيه في هاد لوفر ديالك ولا اللي غيلبي الطلب ديالك. غراس ا سا ملي كتشوفوا اللي كيبيعوا ويشريو، ها راه شوف هاد المارشي هذا راه غادي يدير لك وغيدير لك وغيدير لك، كتعطي لي زافونتاج غراس ا سيت ابونمون ولا غراس ا سيت اسيورونس ولا غراس ا سا vous aurez tant. غتكون عندك هادي وهادي وهادي. montrer la preuve، كتعطيه الدليل. parce que monsieur tant. D'accord? En tirer les conséquences pour les clients. كتوريه الأسباب اللي غتخليه يشري. Donc pour vous monsieur هادي. D'accord? Assurez-vous que le client a bien compris. Obtenez le oui de contrôle. صافي دابا ندوزو من الوي préalable اللي فيها مشكوكة. الوي contrôle صافي مسدودة. Signifie d'accord. ملي غتعطي لي زافونتاج في الاخر تقول لي vous êtes d'accord? Oui. هادي La dernière étape 6 c'est présenter le prix. صافي هنا غتقدم لي الثمن التصرفيقه دابا. Le prix ne signifie rien. Tout est dans l'avantage. Voilà, هما شارحين راه بحال البيع والشراء. Le prix ne signifie rien. Tout est dans les avantages. خاصك تبيع ليه المصلحه ديالو في البرودوي قبل ما توصل للبري، حيت الا مشيتي تفهمتي باللي راه غينفعو البري ما كيبقاش يهم. Donc le prix ne signifie rien, tout est dans l'avantage que l'investissement représente en termes de sécurité, de confort, donc de l'intérêt réel de l'offre pour l'acquéreur. صافي الا مشيتي تقدمتي ليه لافونتاج وعرف بلي راه غيكون مرتاح فيه وغيكون كونفور وفيه الامان، صافي دونك de l'intérêt réel de l'offre pour l'acquéreur. صافي غادي يقبل وغيتاكسبت. D'où la nécessité d'aller au bout de l'argumentaire avant de parler chiffres. Au bout de l'argumentaire بمعنى خصك تمشي معاه تل تعطيه كل شيء في الارغيومونتير قبل ما تبدا تدوي ليه على البري ولا كوتي شيفر كيف ما كيقولوا هما. خصك تشرح ليه مزيان، خصو يكون مقتنع عاد باش تدخل للشيفر، حيت الا دخلتي للشيفر هو باقي ما مقتنعش غيرفوزي دي الديبار. دونك دو بريفيرونس عطيك كلشي السلاح ديالك، دوي ليه على كلشي قبل ما تدوي على الفلوس. داكور فوالا. هادشي اللي كاين هنايا. لا بروشين فوا غنهضروا على لي زوبجيكسيون اللي هما الاسئله اللي غيبوزي لك البروسبي ديالك. داكور دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا وكنتمنى سانسيرمون تكونوا كتستافدوا في هاد لا سيري هادي. s'il vous plaît ما تنساوش تخليو دي كومونتيو وميتي جيم الله يرضي عليكم، و بيان سور ما تنساش تابونا في لاشين باش يوصلك الجديد. دمتم في رعاية الله. على بروشين ان شاء الله.